شايفين القرنبيط وجماله، شايفين عامل ازاي؟ حاجه كده جميله، حاجه كده تحفه، حاجه كده في منتهى الجمال. ان شاء الله بقى هنشوف الطريقه الجميله دي هنعمل بيها القرنبيط ازاي، بطريقه كده جديده وطريقه حلوه عشان الولاد يحبوه. وطبعا عشان هو كله مليان غذاء فلازم بقى ناكله للولاد، فطبعا هما بيرضوش ياكلوه، يقعدوا يقولوا لا مش حلو والكلام ده. فاحنا هنعملهم بطريقه حلوه يشوفوه كده يحبوه وطعمه يبقى جميل. هنشوف بقى طريقتنا، وقبل اي حاجه نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، ونبتدي مع بعضينا. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب ان شاء الله كده تكونوا بخير وفي احسن حال ان شاء الله. بقى النهارده هعمل معاكم الاكله الجميله بقى الشتويه الحلوه دي. هنعمل مع بعض القرنبيط. طبعا احنا جبنا بقى ايه قرنبيط اهو. طبعا الاكله دي جميله ويعني ايه مغذيه، وفي طبعا الولاد ساعات بيحبوها وفي ولاد ما بيحبوهاش، بس احنا ايه بنجيبها ونعملها طبعا بطريقه كويسه، يعني ايه تبقى مختلفه كده والولاد ايه يحبوها. عشان ساعات كده يقول لك لا مش هناكل قرنبيط، لا القرنبيط وحش، فاحنا نعمله بطريقه حلوه وان شاء الله ايه ياكلوها ويحبوها. فاحنا ان شاء الله بقى ايه قبل اي حاجه نسمي الله كده ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، ونبتدي مع بعضينا بقى ايه نقطعها. طبعا قبل ما تقطعيها تبصي فيها، يعني لو فيها اي حاجه بقى مش كويسه تشيليها، اي حاجه كده مش حلوه تبصي فيها كويس. فاحنا هنقطعها طبعا عشان نطلع الوردات كده زي ما انتوا شايفين، وتبصي فيها عشان ساعات بيبقى فيها كده ايه دود صغير، حاجات كده صغيره كده ومش باينه، يعني ايه تبصي فيها كويس عشان تشوفيها. فاحنا دلوقتي بنقطع بقى الوردات اهي ونبص فيها كويس. وكل ما تقطعيها والوردات بتاعتها تبقى صغيره هتبقى احلى معاكي. بس احنا النهارده هنعملها بطريقه كمان ايه احلى كمان من الوردات. فاحنا بقى هنشوف بقى طريقتنا دلوقتي هنعملها ازاي، ونقطعها كده ونبص فيها، ولو اي حاجه بقى بره مش كويسه يكون عليها تقطعيها كده، اي حته صفرة حته مش كويسه مطرح ما الناس ايه بتحطها كده ساعات في الارض، تشيل الحاجات دي كلها وتغسليها بقى كويس. نقشر كل الحاجات دي كده، كل الحاجات دي هنشيلها، الحاجات اللي مش كويسه دي كلها هنشيلها. وطبعا دي بنقشرها كده عشان برضو ايه تطلع معاكي كويسه، تقشريها بقى كده عشان ايه دي بتبقى ايه بتدي يعني ايه يعني بتبقى عامله زي الجلده كده وانت بتاكليها لو ما ايه ما شلتهاش، فانت على قدر الامكان تشيليها يعني ويطلع معاكي حلو وفي منتهى الجمال. فاحنا كده ايه هنقطعها كمان ايه نصين كده عشان ايه الورده تبقى ايه صغنونه كده ونعرف نعمل ايه الطريقه اللي احنا هنعملها دلوقتي. بقى زي ما انتوا شايفين خلصنا تقطيع اهو، قطعناها حتت ايه صغيره زي ما انتوا شايفين كده، وانت بقى براحتك عايزه تقسمي كده صغيرين كمان وانت بتعملي تقسميها حاجه كده صغنطوطه كده وانت ايه بتحطيها على النار اعمليها. دلوقتي بقى احنا نغسلها، وطبعا حاطين حله على النار فيها ايه ميه عشان ايه تغلي، وهنقوم بقى ايه نكمل طريقتنا. دلوقتي هنغسلها ايه ونشوف هنعمل ايه. شايفين الميه على النار اهي بتغلي، هنحط فيها بقى ايه معلقه سكر. السكر حلو دايما في كل حاجه بتعمليه، يحافظ على ايه لونه وعلى ايه طعمه، بخلي طعمه حلو. هنحط برده معلقه ملح، طبعا مش هنستغنى عنه خالص بقى ايه شويه كمون كده علشان ايه طبعا ايه الغازات والحاجات بتاعت القرنبيط والحاجات دي لازم تحطي كمون ليها. دلوقتي بقى هنحط بقى ايه القرنبيط بتاعنا. وطبعا لما تحطي القرنبيط وتسيبيه يغلي يعني ايه مش تطلعيه على طول، هيطلع معاكي مقرقش، تيجي تاكليه بقى بعد ما تقليه في الزيت تحسي انه مقرقش شويه. فانت يعني ايه خليه برده ايه يستوي شويه بس مش يتهري، يعني يستوي بس ما يكونش مهري معاكي، يطلع معاكي ايه تحفه وجميل وطري كده، ما تيجي ايه تقليه في الزيت تحسي انه ايه طري كده وجميل. احنا دلوقتي بقى نحط الكميه بتاعتنا بقى كلها اهو ونشوف بقى هنعمل. دلوقتي بقى زي ما انتوا شايفين بتغلي اهي القرنبيطه، شايفين عشان تعرفي بقى انها ايه استوت معاكي وبقت حلوه تشوفيها من هنا، يعني تطلعي دي كده وتشوفيها بايدك، لو لقيتيها كده طرت معاكي كده واتقطعت معاكي بسهوله يبقى كده خلاص بقى ايه تطفي عليه. فاحنا دلوقتي هنطفي عليه بقى ونطلعه كده على مصفى، وكده يبقى احنا ايه خلاص ايه سلقناها وخلصناها. نبتدي بقى بعد كده نشوف بقى ايه هنعمل بقى طريقتنا اللي هنعملها
بيها عشان ايه تطلع معانا ايه بطريقه حلوه وبشكل حلو، والولاد ايه تحبه وتحب تاكله. عشان هنعمل وصفه القرنبيط بقى اللي هي ايه الخلطه بتاعتها، هنحتاج كوبايه دقيق، مش هنحتاج بيض بقى ولا حاجه، هو كوبايه دقيق بس، ونحتاج عليه معلقه نشا، معلقه كبيره كده حلوه، ونحتاج بقى حبه كمون، الكمون ده لازم بقى في الوصفه دي، لازم الكمون ده، ونحتاج بقى شويه سكر، حبه سكر كده صغيرين بس كده ايه نص معلقه، ونحتاج برضو الملح، الملح بقى حسب بقى ايه الحدق اللي انت عايزاه. دلوقتي بقى هنقلبهم بقى ايه مع بعض كده، وايه نجيب الميه بقى بتاعتنا وننزل بيها عليه بقى ايه ونخلطهم بقى مع بعض. دلوقتي بقى شايفين القوام عامل ازاي، ولا خفيف ولا تقيل. وهنحط بقى معلقه صغيره كده اللي هي ايه كركم، عشان بس ايه يدينا اللون الاصفر الحلو. خلاص على كده يبقى احنا كده عملنا ايه الخلطه بتاعتنا. هنشوف هنحط ايه دلوقتي بقى وهنعمل ايه. دلوقتي كده عملناها، نركنها بقى على جنب كده. طبعا احنا قطعنا بقى ايه شويه فلفل كده عشان يدونا طعم حلو، وشويه خضره هنحطهم كلهم برضو على الايه الخلطه بتاعتنا دي، كلهم كده ننزلهم بقى ايه على الخلطه بتاعتنا اللي احنا عاملينها. كل ده بقى يديكي طعم حلو وجميل ايه للايه للوصفه بتاعتنا دي. طبعا ايه هنجيب بقى القرنبيط بتاعنا اللي احنا بقى عملناه، هننقي منه كله صغير بقى كده، وهنعمله بقى بالطريقه اللي بقول لكم عليها دي. دلوقتي بقى هنقعد نقطعه كده ايه قطع صغيره كده بالسكينه، اللي هو ايه يتهري معانا شويه. دي طبعا انت عايزه تعمليها عايزه تعملي الوردات بحالها كده وتغطسيها في الخليط اللي احنا عملناه براحتك، بس ايه دي طريقه حلوه كده وجديده، يعني ايه تخلي اللي مش عايز ياكل قرنبيط هياكله. شايفين الخليط ده كله بقى هنحطه بقى ايه على اللي احنا عملناه ده، الخلطه اللي احنا عملناها دي. والفلفل طبعا حامي بقى مديكي طعم جميل، وطبعا ده اختياري، عايزه تحطيه حامي براحتك، عايزه تحطيه مش حامي براحتك برضو، يعني ايه بس هو ايه الحامي بيدي طعم حلو كده وجميل للاكل. دلوقتي بقى حطينا الزيت بتاعنا بقى على النار بقى خلاص، وهناخد بقى من الخلطه بتاعتنا دي ونحط بقى كده في الطاسه، وتسويها كده وانت بتحطيها عشان ايه تطلع معاكي ايه كويسه. هتبقى بقى واخده من كله بقى، واخده من الفلفل ومن الخضره ومن التوابل ومن كل حاجه احنا حطيناها بقى، هتطلع معاكي كده في منتهى الجمال. القرنبيط بقى اللي معانا طبعا ايه مادام مش محتاجين دلوقتي نعمله، وعملنا بقى اللي هو الخلطه الثانيه اللي احنا عملناها، هنقوم بقى ايه حاطينه في التلاجة في الفريزر، ينفعك بقى في اي وقت تاني بقى عايزه تعمليه بقى بالطريقه دي اللي انا عملناها، تقطعيه كده وتخرطيه وتقومي حاطاه مع الايه مع خلطه القرنبيط، او عايزه تعمليه وردات زي ما هو كده وتعمليه بقى ايه براحتك خالص. بس المهم ايه يعني تحطيه في الفريزر، هينفعك بقى في اي وقت تاني تعمليه كده، تبقى الحاجه عندك جاهزه والحاجه عندك كده كده ايه جميله وموجوده، ومفيش حاجه بتترمي، اي حاجه بترميها خساره، كلها حاجات هتنفعك وهتستفادي منها. دلوقتي بقى ايه طلعي الهواء كده اللي في الكيس كله، واربطيه بقى ايه ربطه حلوه كده، وتحطيه بقى ايه في الفريزر كده مفروض معاكي، يطلع معاكي كده جميل وحلو ايه، ويطلع معاكي ايه اكله وتنفعك في اكله تانيه بتستفادي بيها، حاجه كده حلوه وحاجه كده ايه في منتهى الجمال. ما ترميش اي حاجه، كل حاجه مفيده وكل حاجه هتنفعك، والتفريزات دي كلها بتنفعك في وقت تاني تكوني مشغوله فيه، تطلعي الحاجه اكنك لاقياها. دلوقتي شايفين بقى عامل ازاي جميل ازاي، يعني اللي يشوف يقول كده بانيه، ما يقولش بقى ده قرنبيط ولا حاجه. شايفين جميل ازاي. هنطلعه بقى كله كده من على النار،
على مناديل طبعا، عشان طبعا ايه يصفي الزيت بتاعه. دلوقتي بقى شايفين القرنبيط وجماله بقى عامل ازاي، يعني اللي يشوفه كده يقول ايه بانيه، مش هيقول ايه ده قرنبيط. وطبعا الولاد هيحبوه هياكلوه، عشان انتوا شايفين عامل ازاي جميل ازاي من جوه. في كل حاجه بقى اللي احنا حطيناها كلها موجوده فيه. ان شاء الله بقى الوصفه تعجبكم. لو عجبكم بقى الفيديو لايك وشير واشتراك في القناه وفعلوا الجرس بقى عشان يوصلكم كل جديد. وان شاء الله اشوفكم بقى في وصفه جديده تاني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.